شاركت في كاميرا خفية تعرض عبر تلفزيون النهار. شكرا لمشاركتك. أنت في محطة الحافلات، تلتقط لك صورة، وفجأة إنك مجرم خطير. أهلا بكم مشاهدينا إلى هذه النشرة الخاصة تأتيكم من أول قناة إخبارية بالجزائر. إليكم هذا الخبر العاجل. وكما يظهر أسفل الشاشة وفي نشرية بحث أصدرتها مصالح الأمن ضد مجرم خطير لا يزال البحث جاريا عنه، هذا بعد أن تمكن ذات المصالح من تفكيك الشبكة الإجرامية التي ينتمي إليها. هذه ترانسميتيك رانا تحكمنا في الشخص هذا. السلام عليكم. واش رايك؟ واش رايك؟ نشوف الكارطة تاعك. البيض 4.5. منين جيت؟ منين جيت؟ باش يفهمك ما تبقاش وين تقرا؟ بوزريعة. كيفاش؟ فاش جيت؟ فاش جيت؟ فاش جيت؟ طاكسي. ماك داير والو؟ ماك داير والو؟ ما ندير والو. ولا دارت صورتك في النهار؟ ها؟ مانيش تكون درتو هذوك. مادام موظف؟ كنت مجرم خاطئ. اه واش درت انت؟ درت والو. راه حطوك صورتك. انا ما درت والو في la fac ولا؟ مشكل. دوك انت كنت مريح وصلنا مجرم خطير في la gare وكذا. ها؟ شحال فيها معاك؟ 19 سنة. انت تقرا برك. تقرا برك. تخدمش. باش تصرف؟ كيفاه؟ باش تصرف؟ باش تصرف دراهم؟ باش نصرف دراهم؟ باباك. كيفاش باباك؟ مافيكي. كيفاش مافيكي؟ كيفاش راك تعرف؟ تقريسي الغاشي؟ ها؟ ما تعرفش انت؟ ما تقريسيش. كلمة مافيكي من جماعة انت، شو راك تكذب عليا؟ بابا بمافيكي، شو راك تقعد بيا دوك انت؟ شو الشرطة ما تخدم نستعمل معاك طريقة واحدة أخرى. كيفاه؟ خدم نستعمل معاك طريقة واحدة أخرى، يعني كي تبوجي. هي هذا كي توجه الشرطة نعرفوا واش كاين عيط للشرطة، عيط كاع واش تحتاج. معليش دوك كي توجه الزملاء تاعنا خلاص عطيني هدية. ما تنجم لك والو، ما كاين والو، ريح tranquille. ريح tranquille. ريح tranquille. و déjà اصلا واش من دروك جاي تهضر معاه؟ نهضر معاك كيما نحب. ما تهضرش معايا. على اساس الشرطة معاك. علاش تقلق؟ انت ماك داير والو، علاش تقلق؟ نتقلق. انت ماك داير والو، علاش تقلق؟ اعطيني دوزان. ما نمش دوزان. اقعد اقعد تهضر. نهضر معاك كيما نحب. ما تهضرش معايا. انا ما نهضرش معاك، واش تكون انت؟ ماك داير عفسه باش تهضر. راني داير عفسه. ها؟ واش راك داير؟ راني قاتل واحد، سلام. ها يا صاحبي. ما شاينيتي السيد راه استعرف لي وقاتل واحد ووجهوا لنا الزملاء. انا نهضر معاك. ما تهضرش معايا. نهضر معاك كيما نحب. توشي كيما نحب. لكن زعما طريقة معك واحدة أخرى على بالك. ما كاش منها. ولا تهضر الطريقة هذه تبين روحك. ماشي نبين في روحي. يبغى نتعامل بطريقة معك تاع النظام. جد ما جيت وريت باج. ما عندك كارطة تاع بوليس. ما نوريكش la carte عباد كيما انت، هذاك يتوجه الزملاء. جيب الزملاء. وما كلاش تفتح معاك دوك نستعمل معك طريقة خير من هذا. تقدر ديرو انا قلت لك انت تهمتني كنت مجرم، ماشي انا قلت لك، كان ما جيتش مجرم صح، كان ما جيتش مجرم صح ما ينوصيوش. نوصاونا في الراديو نحكمك. كيفاه؟ نوصاونا في الراديو نحكمك. ثمانية هاي ها؟ لا لا دوك يجيو هما يستعملوا معك طريقة واحدة أخرى. كل طيح الناقشين دوك نديرو معاك عفسة واحدة أخرى. انا نطيح. انا نقول انا خشين. ها؟ فاش خشين؟ خشين في كلش كيما في الإجرام. تقتل له؟ نقتل نضرب نجرح كلش. يا صح. يا صح. ماك داير؟ لازم نجوزو صورتك. يا خويا. لا لا ماك داير. وشنو؟ دوك لا لا شوف لاك داير بيناتنا. دوك انا راك دخلت هذه اللي قبل هذه تاع 4.5. يدير يقول لك. ها؟ يقول لك. جا باينة يقول لي ليا. نقول لك ليه؟ باش نسهلها عليك، ما انت راك تدعي شغل بالدولة وكذا. انت شنو داير؟ نعاود لونسيت، انا جايين شوفوا. ماك داير انت. يا اخو الدولة غير انا نروح لهم انا وياك. ما كلها طران ما كلها ما نروحوا فيها، تريح انت من هنا. حبيت تهرب واقع. نهرب. مجرم خاطر تهرب انت. ونحبيت نهرب تشدني انت. نشدك. تشدني انت والله غير 10 كيلومتر من الو هذا شكون انت؟ رومبو. رومبو. اقسم بالله غير 10 كيلومتر ما يحكوا انا مني. نقول لك وجيب لنا اللي قادر عليه انت. انا نجيب انت اللي قادر. تراك تاكل ما تقدر تتكلم مليح. تاكل على روحك. تبان كاضي وليد البيض بان كاضي. وفيارة. ها؟ وليد البيض ثاني فيها زدنا فيار قدامها. إيه، وليد صحراء. وليد صحراء تبان كاضي. معليش. قوليش انا وليد البيض. كافي ما يقراش في لاطا. ها؟ كافي ما يقراش في لاطا. معليش كي راك تمشي ماكش تعطر والو. كيف؟ نسيت الرمل هذاك ما كي تمشي تطفي وكذا ماكش تعطر. ما تعطرش. ما شغل شوكاني مع الاول هكا ومن بعد. والو خلاص. والو. قلقت بعدك. ما تقلقش. كي يجوز الزملاء. اخو قلت لك انت الزملاء ديالك جيبهم واللي يقدر ديرو ديرو. يا اللي يقدر ديرو ديرو. ما نديرو لك والو انت صغير. انا صغير. مازالك صغير. معليش. اهلا بكم مشاهدينا من جديد. وردت الينا معلومات جديدة تفيد ان المجرم المبحوث عنه ليس مجرما حقيقيا، وانما شارك في كاميرا خفيه تعرض عبر تلفزيون النهار. شكرا لمشاركتك، يعطيك الصحة. شفنا عينيك ولاو هكذا. Normal. حظ موفق ان شاء الله. قلنا واش تقول الفريق كاميرا؟ على هديه ورمضان مبارك وصيام مقبول ان شاء الله. شكراً جزيلاً. ميرسي.